سليماني قائد الحرس الثوري وذراع إيران الطويل في الشرق الأوسط. كيف تم قتله؟ قبل عدة أيام مرت الذكرى الثانية لمقتل قاسم سليماني، أحد أشهر القادة العسكريون في إيران، والذي أصبح اسمه مرتبطا بقوة إيران العسكرية داخل إيران وخارجها، كما يعتبر مهندس الجماعات المرتبطة بإيران في المنطقة العربية. وعلى الرغم من الهالة الأمنية التي تحيط بالرجل وتحركه وسط إجراءات سرية للغاية، إلا أن طائرة أمريكية كانت تتربص به وجعلت من جسده أثراً بعد عين. وقبل الخوض في تفاصيل مقتله، نستعرض لكم موجزاً لمسيرة قاسم سليماني المليئة بالدم والموت. نشأته: ولد قاسم سليماني في قرية الريفية بمحافظة كرمان عام 1957، وتلقى التعليم الابتدائي فقط، ثم عمل رفقة والده كعامل بناء بسيط. وبعد نجاح ثورة الخميني ضد حكم الشاه محمد رضا بهلوي عام 1979، التحق سليماني بحرس الثورة الإسلامية، وشارك في حرب الخليج الأولى منذ بدايتها، ومنها كسب شهرته لما كان يحمله من دهاء وجرأة في العمليات العسكرية. أواخر العام 1980 اختير سليماني لقيادة فيلق كرمان في الحرس الثوري الإيراني والمعروف باسم فيلق ثأر الله، وبقي في قيادته طيلة سنوات الحرب العراقية الإيرانية. وفي عام 1998 تم تعيينه قائدا لفيلق القدس في الحرس الثوري، وهو الفيلق المسؤول عن العمليات العسكرية الإيرانية خارج الحدود. سليماني والإرهاب. دخل اسم قاسم سليماني في العام 2006 ضمن لوائح الإرهاب الأمريكية والأوروبية، وفي العام 2011 أدرج اسمه كأحد داعمي الإرهاب حول العالم، واتهم بمحاولة اغتيال دبلوماسيين غربيين وعرب. أشهر تلك الجرائم كانت محاولة اغتيال السفير السعودي في أمريكا عادل الجبير. كما ارتبط اسم قاسم سليماني بكافة الميليشيات العسكرية الشيعية حول العالم، التي يشرف بشكل شخصي على تنظيمها وهيكلتها وعلاقات كل جماعة مع حكومة دولتها والدول المجاورة. خارج إيران. لإيران أكثر من 100 جماعة إرهابية مرتبطة بها حول العالم، معظم هذه الجماعات في المنطقة العربية، كجماعة عبد الملك الحوثي في اليمن، وجماعة حزب الله في لبنان، وعشرات الميليشيات في كل من سوريا والعراق، إضافة لتيارات سياسية ودينية في البحرين والإمارات والسعودية وتونس وغيرها. وجميع تلك الجماعات والأحزاب تنشط تحت قيادة فيلق القدس وقائده، وتتلقى دعمها اللوجستي والمادي والاستخباراتي منه. وتمكن قاسم سليماني خلال قيادته من استحداث أكثر من 75% من تلك الجماعات، وتقديم الدعم لها والإشراف على تأهيل وتدريب كوادرها القيادية ومعسكرات الأفراد. تلك الجماعات الغير قانونية ارتكبت مئات المجازر بحق أهل السنة في العراق كعمليات انتقامية لحرب الخليج الأولى، وكان سليماني لشدة فرحه من تلك المجازر يكافئ قادة تلك الميليشيات عبر زيادة الدعم الممنوح لهم. ومع اندلاع الثورة السورية ضد نظام بشار الأسد في عام 2011، تحرك قاسم سليماني بقوات فيلق القدس، واستخدم تعزيزات من ميليشيا حزب الله اللبناني وميليشيات الحشد الشيعي العراقي وميليشيا زينبيون الأفغانية وميليشيا فاطميون الباكستانية لمنع سقوط نظام الأسد الذي يعتبر بوابة إيران إلى البحر المتوسط. وبحلول العام 2013 كانت قوات الثوار السوريين قد سيطرت على 90% من محافظة حلب السورية، العاصمة الاقتصادية وثاني أكبر مدن سوريا، ولها موقف هام من الناحية الجيوسياسية.
أدرك قاسم سليماني خطورة الموقف في شمال غرب سوريا، وقاد غرفة عمليات ميدانية تضم 38 ميليشيا شيعية تهدف لاستعادة حلب تحت غطاء جوي من القوات الروسية، وتمكن في النهاية من استعادة عاصمة الشمال السوري بعد أن قتلت قواته نحو 90,000 مدني أعزل، وارتكبت مئات المجازر الجماعية، وانتهت بتهجير 650,000 مدني من أهالي المناطق الثائرة في مدينة حلب وريفها. وعلى غرار حلب ارتكب قاسم سليماني ذات الجرائم في ريف دمشق وإدلب ودير الزور وحمص ودرعا، وكان السيف القذر الذي يسلطه بشار الأسد على معارضيه، فينكل بهم وينتهك أعراضهم وحرماتهم ويسفك الدماء ويجبر الأبرياء على النزوح والشتات. مقتله في 2 يناير كانون الثاني عام 2020 حاط طائرة مدنية في مطار بغداد قادمة من مطار دمشق، وبعد لحظات قامت طائرة تجسس أمريكية من طراز ريبر 9 MQ باستهداف موكب سيارات ب3 صواريخ نينجا التي تطلق عند انفجارها شظايا على شكل أقراص النينجا الشهيرة لتقطيع ضحاياها إلى أشلاء. وبالفعل كان قائد الحشد الشيعي العراقي أبو مهدي المهندس رفقة قادة آخرين بانتظار ضيفهم قاسم سليماني القادم من سوريا، وما إن صعدوا في سياراتهم حتى أنجزت الطائرة الأمريكية مهمتها وقتلتهم جميعا. وفي تمام الساعة 4 فجرا من 3 يناير كانون الثاني أعلنت وسائل إعلام عالمية مقتل قاسم سليماني و9 قياديين من قادة الميليشيات الشيعية العراقية في ضربات نفذتها القوات الأمريكية على مطار بغداد. وقالت وزارة الدفاع الأمريكية عبر بيان لها أنها قتلت قاسم سليماني لحماية الموظفين الأمريكيين في المنطقة بعد أن بلغتها معلومات تفيد باحتمالية قيام قاسم سليماني بتوجيه ضربات للموظفين الأمريكيين في المنطقة. ساد الفرح شوارع سوريا والعراق والمنطقة العربية برمتها لمقتل السفاح، حتى وصل بهم الحال إلى النزول إلى الشوارع والميادين وتوزيع الحلويات وتبادل المباركات. الأسد يتخلص من سليماني. في العام 2019 أطلقت القوات الروسية والميليشيات السورية التابعة لها كالفرقة 25 مهام خاصة والفيلق الخامس بالإضافة لما تبقى من قوات الجيش الحكومي عملية عسكرية واسعة تهدف للسيطرة على مناطق الثورة في محافظة إدلب وأرياف حلب. وكما ذكرنا مسبقا فإن روسيا طردت إيران من حلب بعد أن سيطرت عليها وجعلت من ميليشيات قاسم سليماني درعا في محيط حلب لحمايتها من هجمات الثوار، الأمر الذي أثار استياء سليماني وميليشياته حيث خدعتهم روسيا ولم تعطهم أيا من المكاسب. لذلك رفض قاسم سليماني مشاركة ميليشياته في عمليات 2019 كما رفض إفساح المجال للقوات الروسية لتحل مكان قوات في ريف حلب الجنوبي، مما أعاق تقدم روسيا وقوات الأسد في هذا المحور وكبدهم خسائر باهظة. جرت عدة اجتماعات فيما بينهم وكان سليماني متمسكا بقراره، مما يعني أن روسيا ستفقد ما كسبته طيلة 9 أشهر متواصلة من المعارك، وسيستعيد ثوار سوريا السيطرة على ما خسروه أمام روسيا بسبب العائق الذي وضعه أمامهم قاسم سليماني برفضه إزالة السواتر الترابية في الجبهة التي تنشط بها قواته. لم تتمكن روسيا ونظام الأسد من تصفيته، وتجاوز عقباته لكونه لم يقترب من خطوط المواجهة مع الثوار، ومحاولة قتله في مناطق سيطرتهم ستجعلهم في مواجهة مباشرة مع ميليشيات قاسم سليماني على امتداد الجغرافيا السورية. فما كان أمام الاستخبارات السورية سوى خيار واحد، حيث قامت المخابرات السورية بإبلاغ القواعد الأمريكية في سوريا بهوية الطائرة التي يستقلها قاسم سليماني بعد أن أقلعت من مطار دمشق باتجاه بغداد، حيث لقى مصرعه مجرد وصوله. وبعد 24 ساعة من مقتله استعادت روسيا دفة القيادة في حلب،
وقامت بتحييد غرفة العمليات الإيرانية التي كان يشرف عليها قاسم سليمان وجنرالات من فيلق القدس، وأزالت السواتر الترابية وأكملت آخر مرحلة من عملياتها في العام 2020، والتي انتهت عقب 3 أشهر بتوسعها في محيط محافظة حلب والطريق الدولي M5. المجاهد السفاح. انقسم الشارع العربي إلى شقين متباعدين فيما يخص حياة قاسم سليماني، فالفريق الأول يراه سفاحا فارسيا ولغى في دماء الأبرياء وانتهك المحرمات ومجرما أمضى حياته ينشره الخراب في العواصم العربية، بينما يراه الفريق الآخر مجاهدا قضى حياته يسير في طريق القدس الذي خطه الخميني لتحرير فلسطين. وعلى الرغم من انعدام الحجة وأن سليماني وميليشياته لم يطلقوا رصاصة واحدة لأجل الأقصى، إلا أنهم يؤيدون جرائمه ويبررون بأن ضحايا سليماني كانوا عقبة في طريقه. وأنت عزيزي المشاهد، مع أي الرأيين تذهب؟